بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك لنفس لنفس شيئا. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह। अब तिलावत कलाम मुक़द्दस के लिए तशरीफ़ लाते हैं हमारी जमात के नौजवानान तौहीद व सुन्नत के अजीम शायर
और कारी कुरान कारी अय्याद महमूद हसानी साहब वो आपके सामने तिलावत कलाम मुकद्दस फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. وحنانا من لدنا وزكاة وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا
سلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. صدق